من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله مشاهدين الكرام، مشاهدي القناة الإمام الصادق الفضائية. نطل عليكم ببرنامج فوائد الصيام صحيا. قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. لماذا الإفطار على التمر؟ فلقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفطر على الرطب، فإن لم يجد فالتمرات، فإن لم يجد حسوات من ماء. وهذا الهدية هو خير هدية لمن سام عن الطعام والشراب ساعات طوال. فالسكر الموجود في التمر يشعر الإنسان بالشبع، لأنه يمتص بالسرعة ويصل إلى الدم في دقائق معدودة، ويعطي الجسم الطاقة اللازمة لمزاولة نشاطه المعتاد. إما لو أفطر الإنسان بالأكل اللحوم والخضروات والخبز، فإن هذه المواد تأخذ وقتا طويلا لكي يتم هضمها وتحويل جزء منها إلى السكر، فلا يشعر الإنسان بالشبع، ويستمر في ملء معدته فوق طاقتها توهما منه أنه ما زال جائعا. ويفقد الصيام هنا خاصيته المهدشة في جلب الصحة والعافية والرشاقة. إن هذا التشريع المحكم الذي يتضمن أسرار لأدق الاكتشاف الطبية، والذي نزل به القرآن في زمن يستحيل على البشر معرفتها، يدل على مصدره الإلهي، كما يشهد لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم أنه رسول من عند الله. وصدق الله القائل: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العلي العظيم. فوائد الصيام. لحصول على فوائد الصيام المختلفة يفضل أتباع إرشادات التغذية والصحية التالية، والتي تساعدكم في تحقيق ذلك. في شهر رمضان الفضيل عادة ما تتغير أنماط حياتنا وسلوكياتنا، والتغيير الأكبر هو في غذائنا من ناحية الكمية والنوعية، مما قد يؤثر على صحتنا إيجابيا أو سلبيا. فكيف من الممكن تحقيق فوائد الأعظم من الصيام؟ أتباع نمط حياة الصحي يضمن لنا فوائد كثيرة من المشاكل الصحية، ويعود بالنفع على صحتنا، ويخلصنا من بعض المشاكل كالسمنة وزيادة الوزن. قد اكتشف العلم الحديث إن للصيام فوائد متعددة تتعود بالنفع على صحة الصائم، ومن أهم هذه الفوائد التي اكتشفها العلم الحديث المساعدة في تحسين كفاءة الأجهزة الحيوية. كما يعالج الصيام عدد من الأمراض الناتجة عن السمنة، كمرض تصلب الشرايين والضغط، الدورة الدموية الطرفية. إذن فعلى الرغم من أن جوهرة الصيام رمضان الروحي والديني، فهو يعود أيضا على جسمنا بفوائد صحية. نتمنى قد استفدتم أعزائي المشاهدين من هذه السر الإله العظيم لفوائد الصيام. لا يسعني في نهاية هذه الحلقة إلا أن أشكركم لحسن متابعتكم والإصغاء، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.